وحق العباس بالعصا بالعصا شفتي. حجي غير كبارات يصرفون عليهم. حجته ورا اسبوع تلقوه هيك وهيك وبوابه العراق، بوابه جهنم الحمراء. انه هاي الشباب شنو تتحصل؟ كاديلاك، رانج روفر. وانت هوات ما تخلص. دافندا صديق كذي من تجيبه؟ مو صوتين، مو صوتين، انت تعرف صوت من؟ حج البويات تصرف، تصرف البويات والعالم كثرة علم الخطر الله. خطير. لك السيارات حدث بلا حرج. كذلك العبا ذاك يوم الخميس المنصور متت. كرار شاهد. يا عم طلعني، قلبت بالحسين طلعني. شنو عم قال احمد انت مو مثل الشلل اللي يومتك 10,000. ليش تضحك؟ احكي مو مطيق انت بحالك حال المطيق تكرر. حتى ماكو اسبوع بصور شوفوا نهب حقد واللي ما قبل عندي قال تاهو كاديلاك. اقول لك وسخة وسخة. والعالم انتم تشتغلون باقيين كاتبين بس يبغون. دراجتي باها صلحتها ب 80 سايبه ب 80 والكعبة. ذاك اليوم شفت حرامي يريد يبوقها. ابوك ابوك جدي شو تسوي انت؟ وما لا.